اهلا، كيف دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ رمضان مبارك عليكم بالصحة والخير ان شاء الله. نبداو نشوفوا الشيوات شنو كاين فيهم. هادو كفيته ديال اللحم تاع البقري مطيشه، هادي ضروري في البوفيه ديال رمضان. هذاك سيكسو بالخضره بطبيعة الحال. هذا مشوي مع الخضرة ومعاه الروز بالزعفران. هنا الشليضات، هذا الزعلوك ديال الدنجال مشوي زوقته بالزيتون كحل. لاص هذا البيض مسلوق. هذه الشلاضه ديال الباربه والذرة مع la vinaigrette ب le zeste ديال الليمون. هذه شلاضه ديال الخس مشكلة مع الخيار مطيشه شوية الفرماج الزيتون كحل بطبيعة الحال. خيزو مشرمل مزوقينو ب la julienne ديال الخيزو، دايرينها tempura باش كتعطينا شوية ديال التقرميشه وعطية منظر جميل للشلاضه. هذه شلاضه ديال البطاطا بالبصله الخضاريه مع الربيع، وديري لها البيض ديال السمان وشوية ديال ال cornichon باش يعطيها الحموضة. وهذه الشلاضه ديال المطيشه والفلفله والخيار، انا كيعجبني داك المويهه ديالها ديال المطيشه كتجي منعشه. هنا البسيطلات ديال الدجاج واللوز. وهنايا طاجين ديال الدجاج بالزيتون والقنيصات مشرملين. يا سلام الريحة ديالو كتشهي تبارك الله. هادو الرغيفات ديال الفران بالبصله والفلفله محمرين في الفران، مزوقينهم بالفرomاج وشوية ديال الربيع والبابريكا، البغرير بطبيعة الحال، البطبوط دايرينو بالدجاج مع ال champignons la sauce blanche وشوية ديال الفرماج. هنايا les biscuits sablés ب la confiture، الفقاس. هنا كاين سلو ريشبوند والحلوه البهله الغريبة. هادو البريوات مشكلين، كاينين البريوات ديال الفرomاج، بريوات ديال الكفتة، وهاد المتسلتين البريوات ديال الحوت جميلين. شفتوا داك الصواني تبارك الله كيف جاو فيهم البريوات فنين، جاو غزلان. كنت في الاول باغا نحطهم هنايا في les chafing dishes، ولكن هما الصراحة ما محتاجوش انهم يبقاو في السخونيه، داك السخونيه غير تدبلهم. هادو اللوز مع القريفه والسكر، هادو ديال السفه. اليوم درنا السفه تاع الشعرية باللوز والزبيب، هادي كتجي غزاله مع المشوي، كتجي معاه من داكشي الرفيع. هنا البسيطلات ديال الدجاج واللوز. وهنايا طاجين ديال الدجاج بالزيتون والقنيصات مشرملين. يا سلام الريحة ديالو كتشهي تبارك الله. هادو les calamars مطيشه مزوقين بال tempura ديال الخضرة. وهنا البطل ديال البوفيه طاجين ديال الملوجه بالبعويد، هذا كنعسلو كنصيبوه البعويد الخضر معسل، والبرقوق مع اللويزات والجلجلان وشوية ديال ال pistache باش نعطيوه اللون، تيجي غزال تبارك الله. وهادو les crevettes بالشرموله ومطيشه، زوقناهم بال tempura ديال الكالامار وال tempura ديال الكروفيت وشوية ديال الثومه مع زويتنات حمرين. هذاك سيكسو بالخضره بطبيعة الحال. هذا مشوي مع الخضرة ومعاه الروز بالزعفران. السلام عليكم. وعليكم لا السلام. شميشة. شيماء، كيف كي دايره؟ دايره؟ لاباس؟ لاباس. عواشر مبروكه. الله يسلمك. انا جيت وشفت الزاز، تبارك الله. جيتي لاله الزاز. جيت مع الزاز. عواشر مبروك عليكم ان شاء الله الله. يبارك فيك. بالصحه والسلامه والخير. شوفي ما لي شاء الزاز الله، هنا، ما هاد الطفيل شاء شحال الله. غزال. تبارك النقشه الله. اللي فيه لداخل، الرشمه اللي فيه لداخل زوينه، الزواقه ديالها. لا، تبارك الله، هذا ديال شي حاولي مشوي ولا؟ هذا نديرو فيه نص ديال الخروف ولا نديرو فيه الحوته. D'accord. حسب. هذا غير تبصيل عادي. هادو bien sûr هما عندي البوفي ديال رمضان ان شاء الله. إن شاء ديال الله. هاد العام هذا. دابا يا هادو جبتو من فاس، يلاه كيف جاو لي البارح. آه، ان تبارك شاء الله. الله. زوينين رائعين. حنا دابا الموضة عندنا في البلاد هادو اللي تيكونوا simples بحال هكا. Simple، شفت. ولكن هادو بالنسبه للناس اللي عندهم الخدمه بزاف، من الاحسن ياخذوا شي حاجه ويزوقوها بحساب الشكل اللي كيناسبهم او الزواقه اللي تعجبهم، لانه الخدمه بزاف كتشرط هاد الماعن اللي تيكونوا simples. Simple. فبالتالي انا اختاريت هاد الزواقه، قادوها لي بحال هكذا. هذا تفصيل عادي وهذا chauffe-plat. Chauffe-plat تيكون فيه البلاصه ديال الدخلانيه كنديروا فيها الماء طايب، وهذا التفصيل فاش كتدير الماكله والغطا ديالو. وهنا عندك الغراف اللي كدار فيه الجال، الجال اللي كتشعل فيه الفتيله وكتخليه هنايا باش كتبقى الماكله سخونه. كاين هادو حانين صغار ال ovales، وكاينين هادو الغطا ديالهم مقبب. هذه الا بغيتي دير مثلا داك les souris d'agneau او لا بغيتي ديري السفه ولا دير شي حاجه اللي عندها الحجم او ال volume طالع، كدير هادو. هادو تا هما des chauffe-plats. هادو les simples، هادو غير ديال الشلايض او لا شلايض سخان او لا باردين، حيت هما فيهم البلاصه ديال ال bain-marie ولكن ما عندهمش la possibilité ديال الفتيله. D'accord. اجي تشوفي هذا الموديل هذا. هذا des chauffe-plats مدورين، هذا ديال 45 كبير. هذا تا هو تبارك الله كيجي فيه الكسكسو غزال، اللي يجيو فيه طواجن. اللحم، الطواجن، اللحم بالبرقوق، يجي فيه الصفه، تجي فيه الطنجيه، الكرعين، اي حاجه بغيتي، اي حاجه اللي كتبغي السخونيه. كاين هذا ديال 45 وكاين هذا ديال 40. وهادو الصوينيات جبتهم غير simples، ما درتش لهم الزواقه في الداخل. هادو فنين، هاد الزواقه قديمه كانت كتجي في الصواني ديال اتاي. خديتهم غير simples حيت هادو غادي نديرهم الحلوه. هادو غندير فيهم الحلوه. وشنو جبت اخر؟ جبت واحد البريدات حتى هما زوينين صحيح. هادو خليت الزواقه ديال الطامه لانه عندي الصواني ديال اتاي هكذا في نفس الزواقه. ان شاء الله غادي تشوفي الشهيوات اللي غادي نعمروا في انا الصراحه ان شاء الله، الله يدخل علينا رمضان. جولات هكا ندورو نشوفوا شنو كاين، كل حاجه شهيوات ديال قبل وبعد ان شاء الله. يخليكم على خير. امين يا ربي. مبارك عليكم. امين، شكرا. هادو les calamars مطيشه مزوقين بالطومبوغا ديال الخضره. وهنا البطل ديال البوفي، طاجين ديال الملوجه بالبعويد. هذا كنعسلو، كنصيبوه البعويد الخضر معسل والبرقوق مع اللويزات وجلجلان وشويه ديال ال pistache باش نعطيوه اللون، تيجي غزال تبارك الله.